السلام عليكم. نقدم لكم احسن طنجيه تقدري توجديها في البيت ديالك وفي الكوكوط وفي وقت وجيز، وكتجي لذيذة معلكه خطيرة في المذاق. كنحتاج ليها كمية ديال اللحم من كيلو حتى ل 3 كيلو. كندير ليها واحد معلقه صغيرة ديال بسيبيسه وقاع قلة، معلقه صغيرة ديال البزار، وجوج معالق صغار ديال الكمون. كندير واحد شوية ديال الزعفران شعره، واحد دويمه ديال الزعفران، وكندير كذلك شوية ديال الملح ما نكثرش، واحد الكركوبه ديال الثومه يكونوا شي 5 الفصوص ولا 6 ديال الثومه، جوج حامضات مرقدين نحيدوا العصف ديالهم، وكنزيد واحد البصله متوسطه مشلضه باش كتدغمر ليا المريقه ديالي. كنخلط كلشي بواحد الكاس ديال الماء وكنصايب فيه هاد الحيمات ديالي. انا هنا عندي 2 كيلو ونص ديال اللحم الغنمي، كنزيد عليهم نص كاس ديال زيت الزيتون في الكوكوط على عافية مهيله ساعتين حتى لساعتين ونص، وكنحصلوا عليها معلكه.